النهارده بقى جايبه لكم طريقه تفريز الفاصوليا الخضراء. طبعا احنا في موسم الفاصوليا الخضراء دلوقتي، فهجيبها لكم بقى النهارده ازاي نفرزها ونشيلها في الفريزر عشان تقعد معانا فتره طويله قوي. هعملها لكم بطريقه سهله وبسيطه هتقعد معانا السنه بحالها، فريش ولونها اخضر زي ما هو، وهتبقى طازه. اول حاجه هعملها ايه؟ طبعا انا غسلتهم غسله حلوه قوي وشلت الشوائب منها كلها. هبدا اعمل ايه؟ هجيب طبق وهجيب الفاصوليا كده، نشيل الحته دي كده اهو، واللي هنا كده اهو. هبدا اعمل ايه هطولها شويه واعملها بالسكينه كده اهو. شايفين؟ اخدها بميله كده يا جماعه، بصوا. خلاص يا جماعه، هعملها كده اهو. شايفين؟ تبقى زي الاسطوانه كده، تبقى منظرها شيك قوي اهو. اهو شايفين؟ هعملها بالطريقه دي كلها اهو. هنحوش هنا ونحوش دي كده اهو. هنخلي السكينه كده مايله بحيث تدينا زي الاسطوانه كده اهو. بصوا، تبقى منظرها شيك قوي. وما تكبروش يا دوبك تبقى في الحجم ده زي الفاصوليا البيضه، تبقى نفس الحجم ده، بتبقى حلوه قوي. لان في ناس بتطولها قوي ما بتبقاش حلوه، انا احب المقاس ده اهي. شايفين؟ اهي هميل السكينه بالطريقه دي واعملها زي الاسطوانه. خلاص، خلص بقى الكميه اللي معايا دي كلها وارجع لكم اقول لكم بقى هنعمل ايه تاني. خلاص. واوقات كمان يا جماعه بصوا بعمله بالمقص. اجيب المقص اللي هو الصغير ده، انا مخصصاه كده للخضره او السبانخ او الحاجه اللي ايه بحب اقصها كده اهو. بصوا، تبقى اسهل من السكينه كمان. هنميل المقص كده اهو. بصوا اهو، شايفين؟ هيدينا الاسطوانه دي، تبقى جميله قوي اهو. نميل بس المقص كده ونقص اهو. خلاص، المقص اسهل كمان. انا بحب اعمله بالمقص بصراحه. كل حاجه الخضره والحاجه كلها اللي بحب اعملها اسهل من السكينه. السكينه ساعات بتبقى متلنه شويه فبتبقى صعبه اهو. شايفين؟ لو عندك مقص بقى نخصصيه للخضار والحاجات دي تبقى اسهل اهو. شايفين؟ تبقى عامله زي الاسطوانه كده، منظرها جميل قوي. خلص بقى ايه الكميه اللي معايا دي كلها. دي انا جايبه حوالي 2 كيلو، 2 كيلو ونص فاصوليا. تخزنيها في الفريزر بقى تفضل معاكي السنه كلها، تعملي منها تبقى جميله قوي. خلاص، خلص دي كلها وارجع لكم اهو. يا جماعه خلصت الكميه اللي معايا كلها اهو. هنبدا بقى اعملهم ايه بقى؟ هحطهم في ميه سخنه. يلا بينا. دلوقتي يا جماعه حطيت ميه على النار اهو. هبدا اعصر عليها ليمونه علشان خاطر اللي يفضل معانا اخضر. الليمون بيحافظ على خضار الخضار. خلاص، هعصر الليمونه كده وهبدا احط كده يا جماعه. وهنسيبهم دقيقتين بالظبط على النار. وبعد الدقيقتين بقى حاطه هنا ميه ساقعه اهو، احطهم من هنا لهنا على طول. خلاص، هسيبهم بس دقيقتين كده يغلوا على النار. واقول لكم اهو يا جماعه، سبتهم دقيقتين بالظبط، مش اكتر من كده اهو. شايفين الليمون بيخليه اخضر قوي ازاي؟ خليه فريش كده، يفضل محتفظ بخضاره، محتفظ ان هو يبقى طازه على طول. هبدا بقى ايه؟ اطلع كده
احط في الميه الساقعه على طول. نفس الفكره عملتها معاكم في ساعه الكوسه والباميه. اي حاجه نحب نخزنها يا جماعه وعايزينها تفضل معانا خضره على طول، تعملي لها زي صدمه من السخن للبارد على طول، ويا ريت يكون فيها تلج علشان خاطر نعملها صدمه ويحتفظ بالخضار بتاعه. خلاص اهو. هسيبهم بقى يبردوا خالص خالص خالص، وفي الاخر نبدأ بقى نكيسه. خلاص دلوقتي يا جماعة انا سبتهم في المية الساعة لحد ما برد خالص اهو. هبدأ بعد كده نعمل ايه؟ هنبدأ بقى نجيب كيس اللي هنخزن فيه اهو، وهنحط بقى ايه الكمية اللي انت بتستخدميها للاستعمال على قد طبخه يعني. شيل لحظة شوية تاني اهو، حلوين قوي على قد طبخه انا بعملها اهو. نفضي الهوا زي كل مرة، لازم نيجي نخزن حاجة نفضي الهوا منها اهو. يا جماعة بالطريقة دي. نعمل واحد تاني انا عندي الاولاد بيحبوها قوي، احلى من الفاصوليا البيضه. بحب الفاصوليا دي قوي، وبالذات برضو في شوربه الخضار بعملها بتبقى جميله قوي. خلاص احنا قد طبخه فضي الهوا منها اهو. كده بقت ايه الكوسه بتاعتنا جاهزه للتخزين. إيه اسفه يا جماعه الفاصوليا معلش مش مركزه. الفاصوليا بتاعتنا هتبقى جاهزه للتخزين خلاص. يا رب الفيديو يكون عجبكم. متنسوش بقى تعملوا لي لايك واشتراك في القناه. متنسونيش بقى بكومنت حلو كده منكم. يلا خلاص يلا بقى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.